منخرطي CIMR، مرحبا بكم في سلسلة téléservice في دقيقة. اليوم غنشوفوا شنو خصك دير في حالة ما ارتكبتي شي خطأ في ال télédéclaration. أول خطوة وكيف ما ديما كندخلوا للموقع cimerpro.ma، من بعد univers d'entreprise، ومن بعد télédéclaration. كنسجلوا الدخول، وهنا SIMER Pro كتعطينا الحق في جوج ديال ال téléservices. اولا télérappel، واللي كيمكننا من اننا نصلحوا اخطاء قمنا بها في التصريح بواحد من الاجراء في فترة كتمتد ما بين 4 سنين و8 سنين. كنضغطوا على الزر ajouter un rappel، كنعمروا المعلومات التاليه، كنختاروا واش نستعملوا le fichier préétabli الا كان عدد الاجراء كثير، او كنكتفيو ب la saisie manuelle. كنديروا nouveau، كندخلوا ال numéro d'affilié ب la clé وكنعمروا المعلومات. بالنسبة لل montant de rappel، فإلا كان موجب كنديروا زائد، وإلا كان سالب كنديروا ناقص، ثم المبلغ. كنديروا valider وكنتوصلوا ب un fichier PDF على هذا الشكل، واللي لابد ما خصك توقعو وتكاشيه وتدفعوا لل bureau d'ordre ديال la CIMR. بعكس télé-annulation، واللي كتعتبر une annulation totale لاخر déclaration درناها. كنعمروا المعلومات وكنختاروا motif d'annulation وكنعاودوا نقوموا بعملية télédéclaration مباشرة من بعد la validation. كنتوصلوا بواحد ال fichier PDF على هذا الشكل، واللي سبق وشرنا لانه خاصو ضروري يتوقع ويتكاشا ويدفع لل bureau d'ordre ديال la CIMR. وفي حاله ما كان عندنا عدد les annulations كبير، يمكن لنا كذلك نستعملوا تقنية fichier préétabli. قبل ما نختموا، اللي خصك تعرف هو ان هاد les télédéclarations كيتبلوكاو الا كان الاجراء اللي في التصريح خرجوا من الشركة ولا استافدوا من التقاعد ولا عملية تصريح كان فيها نقص في التصريح الاصلي. بلاتي، حتى télé-annulation كتبلوكا في حاله ما كانت une baisse de taux. على العموم، الا تعرضتي لشي blocage في عملية التصحيح، ما عليك غير تواصل معنا على agencedigitale@cimer.ma. في الحلقة الجاية غنشوفوا كيفاش يمكن لك دير télépaiement.